السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه فعاله للدراري الصغار على حسب الكحه، ما تكون فيهم الكحه ولا يكون يضربهم لكم البرد في هذه الازمه هذه ديال كورونا. جبت لكم السيرو طبيعي وفعال وتيقتل الفيروسات اللي تيكونوا في الصدر. عندي هنا اللفت ديالنا الابيض اللي تنفورو به هو هذا، وعندي هنا كاس مع مرش ديال سنيده، وعندي عود ديال القرفه، وعندي القرنفل. راكم تعرفوا تيقتل الفيروسات باش نعطوه للدراري الصغار. هادشي اللي عندنا في الوصفه. هاد الوصفه راه فعاله لصحاب اللي مرضين، الدراري اللي ضربهم البرد في الصدر ديالهم او فيهم الكحه ولا فيهم الرواح. هادشي اللي كان في الوصفه ديالي. هاد الوصفه راه ما طيب، ما فيهاش تعقيدات، ما فيها حتى شي حاجه، وتتنفع الناس اللي الدراري الصغار اللي ضربهم البرد او السعال او نزلات البرد، الكحه اللي تيضيق عليهم الصدر. للدراري الصغار تشوفوهم ضاق عليهم الصدر، ديروا لهم هاد الوصفه هذه، راه فعاله وطبيعيه. بان هاد الايامات مع هاد الفيروس هذا نديرو كلشي، نديرو الاحتياط. راه الاحتياط راه تيقولوا الوقايه احسن من العلاج. خصنا نكونوا نعرفوا كيفاش غادي نمشيو الامور ديالنا، واخا حنا في الدار ما خارجين ما حتى شي حاجه، نديرو شي حاجه اللي غادي تنفع لينا ولادنا، وما غاديش نضطروا نخرجوا للفارماسيان او نقلبوا على الدواء، او المريض الدري بالليل ما لقيتيش اش غادي ديري. هاد الوصفه تكون عندك ان شاء الله. انا غنحكها هكا تكون. ودابا اش غادي غنديرو عليه هاد الكاس ديال السنيده، وغادي نديرو عليها حبات ديال القرنفل، وغنديرو ليها القرفه، ديال السكر غادي يذوب، جبت الطبيخيل باش غادي نغطيه. هذا غادي نخليه 5 سوايع، خصو يدوز عليه 5 سوايع، وغادي نتلاقاو ان شاء الله. ودابا ملي دازت 5 سوايع على الوصفه ديالي غادي نشوفو كي ولات. هانتوما تشوفوا طلق فيها هذاك القرنفل، وطلق فيها العود ديال القرفه، ولات سيرو. هانتوما هاد السيرو هذا راه كانوا تيديروه لينا والدين ديالنا، جداتنا كانوا هذا باش تيداووا الدراري الصغار الا فيهم الكحه. هذا هو السيرو ديالهم. هانتوما انا درت ليه لا ما لا والو، الماء اللي طلقات هذيك الفتة اللي حكيت تيطلع منها شي ريحه رائعه. ودابا ندوزو نطفوها. نصاو شويه بشويه. هاد سميتو ديال اللفت ما تلوحوش، غادي يتكال، راه فيه بزاف د المنافع. هكذا تيكون السيرو ديالنا. راه سيرو ماشي تقولوا. ودابا غنديرو في القرعه. تكون عندكم شي قرعه معقمه بحال هكذا، ولا ما كاين ديروا شي حاجه، شي قرعه ديال الدجاج كما بغات تكون. من الاحسن تكون شي قرعه فايت تخوات منها السيرو. بسم الله.
هكذا تيكون السيرو ديالنا طبيعي 100%. راه ما تيخليش الكحه للدراري الصغار والضيق التنفس ديال الدراري الصغار. ديروه ليهم راه ما غاديش ندموا. ودبلوا نتوما المقادير، ديروا جوج الفتات وديروا جوج كيسان ديال السكر والقرنفل والقرفه. ودابا نوريكم كي داير القوام ديالو. انتما راه سيرو بحال ديال الفرماسيين. وهذا السيرو هذا تبقى تعطيو 3 القطرات لولادكم في الصباح وفي العشيه مور الغداء ان شاء الله. راه ما تيخليش الكحه ديال الدراري الصغار وما تيخليش هذاك الضيق ديال التنفس ديال الصدر ديالهم. وديروا ما غاديش ندوي فيه ان شاء الله، والله يجيب الشفاء للجميع. وهكذا داير سيرو طبيعي ديال الدار. انتم تشوفوا راه ثقيل، والله يجيب الشفاء للجميع.